مرحبا أصدقائي من جديد. وهينا فتحنا برنامج جيت ريدي ماكس، ومعلومة كثير مهمة كيف نعمل الفتحات في الموديلينج حسب ما بدنا بالضبط. موضوع بسيط كثير، كل ما عليكم بس تابعونا نهاية الحلقة وحطوا لنا لايك واشتراك للقناة وصلوا على النبي وشوفوا معي شو راح نعمل. في البداية وقبل كل اشي لازم نعرف شو القياس اللي احنا بدنا نشتغل عليه إذا مهتم كثير في القياسات. كيف نعرف القياس؟ بنيجي على قائمة كاستمايز زي ما احنا شايفين فوق، وبننزل على اليونيتي سيت اب، نضغط عليها زي هيك. طبعا عندي انا هون القياس ببلش عندي بالسنتيمتر، اذا بدك اياها بالمتر عندك اكثر من خيار، اختار المناسب للبروجكت اللي انت شغال عليه. تمام، بعد ما نخلص نضغط اوكي، وخلينا نجيب البوكس. مثلا خلينا نضغط البوكس بالطريقة هاي. احنا بس نعمل شكل تقريبي لغرفة، وكيف بدنا نعملها شبابيك، لانه في اكثر من معلومة بدي احكيها ولازم نعرفها. تابعوني لنهاية الحلقة لنستفيد. طيب هي ضفنا البوكس، لاحظوا كيف بكل بساطة خليناها مربع. طيب خلينا نيجي على الموديفاير وخلينا نزيد في السيجمنت في الخطوط. طبعا ليش عندي مش ظاهرة السيجمنت؟ لانه انا مش مفعل الخيار. بنيجي على ديفولت الموجودة عندي هون، بضغط عليها زي هيك وبننزل على الديسبلاي وبنختار اول خيار، وهيك بيظهر عندي الخطوط بالطريقة هاي. تمام، خلينا بس نزيد الخطوط علشان في معلومة بسيطة راح اشرحها عن هذا الموضوع. طيب زي ما احنا ملاحظين هيك حاليا خلينا نجيب كمان بوكس. مثلا الجهة هاي بدنا نعمل شباكين، خلينا نعمل بالطريقة هاي. هي حجم الشباك فلنفترض، ونرفعه للأعلى ونحدد مكانه بالضبط وين بده يكون. فخلينا نرفعه زي هيك، ونتأكد أهم إشي إنه يكون جزء داخل لجوا الموديلينج وجزء لخارج الموديلينج علشان نعمل له تفريغ. هاي النقطة كثير مهمة. نضغط Alt W Alt W زي ما انتم ملاحظين بالطريقة هاي. خلينا ننسخ منه كمان واحد على الجنب علشان تكون الغرفة فيها شبابيك وتكون متناسقة، وكمان خلينا ننسخ للجهة الثانية نفس الموضوع. طيب قبل ما ننسخ خلينا بس نحكي ملاحظة بسيطة. طبعا انا ليش عملت السيجمنت؟ التفريغ عندي فيه خيارين مهمات، يا اما بفرغ وبشيل الخطوط، يا اما بفرغ وبخلي الخطوط. فانا المفضل عندي انه لما افرغ اخلي الخطوط موجودة علشان ما يصير عندي تشوه في الموديلينج. وطبعا برجع الموضوع في النهاية لحسب الموديل اللي انت شغال عليه، اذا بدك فيه خطوط او لا. تعالوا خلينا نشرح هاي الخطوة بالضبط. طيب اول اشي بنحدد الموديلينج اللي بده يتفرغ. ثاني اشي بنيجي على قائمة ستاندرد، نضغط عليها زي هيك وبننزل على ثالث خيار زي ما احنا شايفين موجود عندي هون، بضغط عليه زي هيك. في عندي خيار هيو موجود عندي هون بوبلين، بضغط عليه زي هيك. وهون عندنا نقطة كثير مهمة، قبل ما نفرغ بننزل للأسفل، وفي عندنا هذا الخيار الاوبشنز الموجود تحت، بنضغط عليه زي هيك. في عندنا هون بحكي لك ريموف اول، بقصد فيها اللي هي الخطوط، انه ما يخلي لك ولا خط في المكان اللي راح يتفرغ، او اللي تحتيها او اللي تحتيها. فاحنا بنضغط تحت اسفل اشي اللي هي نو ايدج ريموف، انه ما يحذف ولا اي خط. الموضوع بكل بساطة. بعدين نيجي على ستارت، بنضغط عليها زي هيك وبنبلش نختار المربعات اللي احنا ضفناها في داخل المربع. زي ما احنا ملاحظين هي بين عندي بالطريقة هاي. لاحظوا كيف كل الخطوط ظلت موجودة. طيب الجهة الثانية بدناش الخطوط تبين، وخلينا نشوف كيف راح يصير معانا. نضغط على remove all. لاحظوا كيف اصلا لما ضغطنا على remove all حذف لي كل الخطوط تلقائيا. لاحظوا كيف. فاحنا بنحدد من هون الخيار اللي بدنا اياه وبنتابع في الشغل. خلينا نحذف هاي ونحذف هاي، وهيك اتفرغ عندي. طيب في عندي نقطة كثير مهمة، خصيصا اذا بدي اعمل مثلا تصميم داخلي او بدي ابني غرفة وافرغ لها شبابيك. طبعا بالطريقة هاي الامور تمام للتفريغ، لكن لاحظوا كيف صار في عندي زي سماكة داخلية. هاي السماكة ما بتهمني ابدا وما بقدر استفيد منها لما اعمل شبابيك. شو بنعمل في الحالة هاي؟ خلينا نضغط كنترول زد، نرجع على الأول قبل التفريغ. طيب حاليا هيك احنا رجعنا للأول قبل التفريغ. شو بدنا نعمل؟ خلينا نيجي على البوكس نفسه ونحوله لإيديت بولي. نضغط على يمين الماوس وننزل للأسفل على convert to،
وبنخليه edit bully. طبعا هون خلينا بس نحذف البوكس اللي في الاعلى، الفيس اللي في الاعلى، علشان نعرف شو بدنا نعمل من جوا كيف راح يبين معي. شوفوا كيف هاي الخطوة كثير مهمة. شوفوا كيف صار عندي مفرغ. طيب في الحالة هاي لما اعمل ريموف للبوكسات هاي بتفرغ محل البوكس نفسه. طيب خلينا قبل ما نفرغ بس نيجي على قائمة موديفاير ونضغط خيار اسمه شيل، حرف السي الاس والاتش بيعطينا شيل، نضغط عليه زي هيك واعطانا سماكة للجدران زي ما انتم ملاحظين وهيك 100%. بعد ما اخلص يمين الماوس بنضغط وبننزل على ايديت وودلي علشان يثبت لي الخيار. طيب بعد هيك بنيجي على الزائد اللي فوق وبننزل كمان على الخيار اللي بدنا نفرغ منه. حكينا بننزل من قائمة ستاندر على الخيار الثالث وبنيجي على هذا الخيار الموجود عندي هون بضغط عليه زي هيك، وحاليا بننزل للأسفل وخلينا نشوف الاوبشنز خلينا نحط نو اديت ريموف، يعني ما تحذف لي الخطوط، عفوا نو ايدج ريموف، ما تحذف ليش الخطوط. وبعد هيك نضغط على ستار وبنبلش نحذف في المربعات. وزي ما انتم شايفين طبعا هاي احنا ناسيين اصلا نعملها ديليت هاي في الاعلى. المهم الموضوع مش هون، موضوعنا كيف نعمل فتحات زي ما احنا ملاحظين. شوفوا كيف. وفي المناسبة كمان حفظ لي الخطوط الداخلية، ما حذف لي اشي. وهيك بنكون استفدنا قدر الامكان كيف نعمل الفتحات في الموديلنج. طب لو جبنا دائرة مثلا سلندر وعملنا نفس الموضوع، طبعا السلندر اهم اشي لانه لما بدك تيجي تعمل مثلا بدك تيجي تعمل سموث للشكل بضرب معك. فاهم خيار لما بدك تعمل ريموف خلي الايدج موجود، لا تحذف الايدج ابدا. يعني لاحظوا كيف لو حطينا على الاول كيف صار عندي الخطوط خربطت الدنيا. شوفوا كيف خطون وخطون وخط مش كامل، وهاي بتسوي لي مشاكل كثير في التصميم. فالافضل انه نكون حاطين على انه ريموف ايدج، وهيك 100% حافظ لي على الخطوط. وهي المعلومة جدا مهمة لما نيجي نفرغ. وبس هيك شرح اليوم بسيط كثير وعلى السريع. لا تنسوا تشتركوا في القناة وحطوا لنا لايك للفيديو، واكتبوا لنا في التعليقات شو حابين نعمل دروس قادمة. وتابعوني على القناة بنزل شروحات كثير. وتابعوني الحلقة القادمة ان شاء الله راح انزل عن تصميم بوث احترافي وبسيط كثير للمبتدئين. وبالمناسبة كمان انا عملت قائمة جديدة راح اصير انزل عليها تصاميم صور متحركة. نزلت اول حلقة منها واعطوني رأيكم فيها في التعليقات. قائمة كاملة هي موجودة على القناة، نزلت منها حلقة واحدة ان شاء الله، بدي ابلش انزل حلقات ثانية وان شاء الله راح تعجبكم. بكون مصممها على الافتر افكت وعلى الالستريتر. وبس هيك تابعوني الحلقة القادمة.